صوت القطرميزه شو انا رح ضيع عنه؟ منه مزروع بدماغي. لك اذا بدك دق لك هيدا بدوقه، بس انا برايي دوق هيدا قبل، ولا اقول لك رح دوقهم اثنيناتهم واعطيك رايي. هلا فرجيك يا حيوان، رح تضلك حيوان وبلا مربى. ليك اذا بدك دوق هودي اثنين مع بعضهم، هودي بدهم عصر تيندقوا، وهيك بعرف اذا كانوا طيبين ولا لا. ان شاء الله بتدوق سم يا مجوي، عن جد مجوي. شو بدك دق لك هيدا التعد؟ هيدا ما بده دوق، هيدا بده لحسة وحدة بس، وبقول لك إذا كان طيب. لا عصرك عصر، أنا رح فرجيك كيف بيكون العصر، أنت بدك تعصر؟ اسمع لقلك. لك هاي أنت؟ إيه هاي أنا، ومش بس هاي أنا، هالمرة سمعتك قطرميزة وسمعتهم كلهم، okay؟ أنت عم تحكي طالع نازل، بس أنا ما رح سم بدني بقى ولا رح أعصب، رح أتشكى عليك لأنك أكبر متحرش. لك خلصنا منك، شو متحرش؟ واللي علاش عم تعيطي؟ عشو شايفة حالك؟ هالسحبات اللي بطول العمر ولا هالخصر مثل دويرة المكلس؟ ما تبلش. لك بلا تحريش بلا بطيخ، مين عم يتحرش فيك؟ قطرميزة، سمعت كل حديثك يلي بتقول فيه مش عرفته. سمعتني؟ لك مين جبت حديث؟ خبريها، قولي لها. مدام مسيو قطرميزي ما كان عم يحكي معي، كان عم يحكيني إلي. مسيو هذا أنا. مسيو قطرميزي. أنا مسيو؟ أنت مسيو؟ إيه طبعا، غصب عنك. صرت مسيو؟ مسيو إذا بتريدي طبعا. كان عم يحكي معي وانت ضحكتك هالقد قد ومبسوطة بحديثه؟ أكيد ساكتة، أنا موظفته عندي كرمال يدق لك كل شيء. موظف موظف، أنا أو أنا بدي دق لك كل شيء. أنت متوظف لتدق لك؟ طبعا أنا بدي دق لها، مين بده يدق لك؟ أنت كيف قبلانة بهيك؟ أنا عندي أهم منتوجات الألبان والأجبان والخمور، ومسيو قطرميزي خريج كلية نيس للتذوق، وأهم متذوق بلبنان. طبعا أهم متذوق بلبنان، أنا خريج النيس 6 سنوات أنا أتعلم بنيس، ما خليت كتاب ما قريته، قريت بكل شيء، أنا قاري بكل الكتب، لا أخذت مني شهادة، وأخذت شهادة جودة من هيدا المسيسيبي. منو؟ المسيسيبي. طب خلص خلص، ما بدي أعرف شو دارس وشو عامل. هلا أنت طلعت أهم متذوق؟ إيه طبعا، ما أنت بتعرفيني أنا الزواق، أنا بس الحس الشغلة بعرفها إذا كانت طيبة. يا تعتيرك يا أنا يا تعتيرك. مدام إنه مليك هذا زواق. هلا صار بدها بق بيرة. شفتي؟ لحظة، ما بيتحسن حبيبتي لو شو ما عملتي. هيدي البيرة يعني رجع لعاداته السيئة، ما بيزبط الزلمة. قولي لا، قولي لا. no no no، عم بدق البيرة ليشوف إذا تخميرها مزبوط. كمان بدوق البيرة؟ طبعا بدوق البيرة. انت بتفهم بالتخمير اصلا؟ انا بخمر الما بيتخمر، انا لساني لما بيضرب بالشغله بقول لك اذا كانت طيبة او مش طيبة. بتقول لك الله يوفقك، ما اوعى تشرب. خدي بق بيرة، اوعى تشرب ولا بق. دخليك سؤال، في عندك شيء بدك دوقه؟ دوقك العمى ان شاء الله ما رح تتحسن بحياتك، انبسطي فيه انت هالزويق. لك رعمي معك اذا بدك شيء دق لك اياه. قهرناها، فشيت خلقي واخيرا خرجك. كاسك كاسك، خلينا اياك. هالمرة قررنا نروق ونبطل كل الحركات، واشتغلنا انه ندوق كل انواع المأكولات. اجت الحلوة اللي عم بتسوق فينا وتكبر كلمات. بشرفي ان ما بدها تذوق رح دوقها هل بيضات. اخ نيتكن مش صافية. يلا منكمل شغل. العظيم.